السلام عليكم. في فيديو اخر اللي غادي تعتبروه تتمة ديال الفيديو ديال البراسليات، بغينا ننظموا الخدمة في la page انستغرام وتيك توك والقناة يوتيوب اللي العنوان ديالها bijouterie يونس سكاك او bijouterie سكاك يونس. العنوان ديالنا في الواقع هو رواق تونسي الرقم 29 مدينة الجديده. الهاتف ديالنا راه كيبان في الشاشه. بغينا كما قلت لكم ننظموا العمل ديالنا وغنديروا لكم فيديوهات جامعين الخواتم بوحدهم، جامعين البراسليات بوحدهم، جامعين الطاقمات بوحدهم، جامعين الكورميطات بوحدهم، جامعين سناسل البلدي الحضور بوحدهم، باش تولي سيدتي الزبونه المحترمة كتدخلي la page عندي عقلك ما كيديرش مجهود، كتقراي العنوان فيه براسليات غتلقاي البراسليات، كذا وذلك على الكورميطات، الخواتم، باش ما ديريش مجهود، باش يولي عندك اتخاذ القرار سهل ويولي عندك الدخول la page ديالنا بنية المشترى او بنية الفراجة فيه المتعة. d'accord، هاد الفيديو تتم الفيديو اللي حطينا قبل. عندنا هاد البراسليات، شفتوا معايا؟ عندنا البراسليات هادو مشرطين، ولكن الشراطي غلاظ. الاخرين اللي كنا دوزنا في الفيديو الاول الشراطي رقاق. ندوزو للثمن 18450، القياس 6 سنتيم. والخدمة كما كتشوفوا راها مضوبلة من الداخل. مرحبا. عندنا هاد الموديل ديال الجاكوار، تمعنوا في la finition، تمعنوا في la brillance ديال الذهب اللي كيدل على la qualité والنقا. هذا الثمن ديالو 23900، 23900، والدورة ديالو 6 سنتيم. الخدمة ديال هذا مطروز من الداخل، وقلنا القياس 6 سنتيم وفايت 16 غرام المسافة. مرحبا. bracelet كلاش، bracelet كلاش، القنات ديالو رطبين ما ماضينش، كيعطيك ال confort في اللبسه، كله داير بالكلاش. الثمن ديالو 12900، الدورة 5.8. الخدمة ديالو ريزينغ مطروز حتى من الداخل على جوج جوايه. اللي بغاتو مرحبا بها. 12900، 1,058,000. bracelet ديال ال gourmette هماوي مخدوم top جديد، كيبان من اللمعة ديالو من اللور simple وصحيح، من القدام طروز. الثمن ديالو 20000 درهم، 2 مليون. الدورة ديالو 5.6. من الداخل مخدوم يا ليل يا عين. هذا واخا ما يكونش ملبوس وتحطيه قدامك فوق la commode de maquillage ديالك يفرجك. فايت 14 غرام، صافي. 2 المليون، 20000 درهم. الدورة ديالو 5.6 و bracelet صحيح. مرحبا بك. bracelet تقليدي بالروزة، شوفوا الروزة فيه كي كدير. يا سلام يا سلام، داكشي شهوة منه. هذا لالا مخدوم باليد، ما دخلاش الماكينة هنا. ولا بغيتي تعرفي التحدي اللي دار في هذا ال bracelet هذا والانجاز اللي دار في هذا ال bracelet، نقلي لينا لالا غير بالورقة والستيلو، نقلي لينا الزواقه في ورقة غير بيدك بلا ما تطرزيها، وتعرفي التحديات والصعوبات اللي كيدوز منها الصانع المغربي باش يتحفك. الثمن ديال هذا الخير هذا 16500، الدورة ديال اليد ديالو 5.7. ندير عليه طله من الداخل، خدمة دوبله ما عمرو يجرحك من التحت ومن الفوق. السلام عليكم خويا. وصلنا لهاد ال bracelet ديال ال chamois، فيه خدمة مدوبله، الثمن ديالو 10900 درهم، الدورة ديال المقاس ديالو 6 سنتيم. اللي بغاتو مرحبا. الخدمة ديالو résine مطروز حتى من الداخل. هاد الخدمة اللي كتكون مطروزه كتكون صحيحه وكتعطي الجمالية. الثمن ديالو كما قلنا 10900، اللي بغاتو مرحبا. bracelet Cartier استعمال يومي، الا لبستيه بحال ما لابسه والو، عاطيك جمالية في يدك وما مبرزتكش. الثمن ديالو 10100 درهم، قياس صغير 5.5، 10100 درهم، 1,002,000 ريال. مرحبا. شوفوا لي هاد ال bracelet اختلف، تبارك الله على هاد الصانع. الثمن ديالو 12600، 1,052,000. القياس ديالو 5.7. نطلعوا عليه من الداخل شوفوا كيفاش تخدم. خاتم صحيح، براسلي صحيح باردون. اللي بغاتو مرحبا. هادو براسليات خفاف ديال الكارتي. الدورة ديالهم 6 سنتيم، الثمن ديالهم 20700، القياس 6 سنتيم، الثمن ديالهم 2,014,000 ريال. اللي بغاتهم مرحبا. bracelet Cartier خدمة نقية، الثمن ديالو 15100 درهم والقياس 5.6. بغاتو مرحبا. الخاتمة ديال هذا الفيديو هو ال bracelet ديال الكلوي. شوفوا تبارك الله خدمته كي دايرة، خدمة خطيرة. الثمن ديالو 2,100,000 درهم، 20100 درهم. الدورة ديال القياس 6.1. معكم مجوهرات، كنتو مع مجوهرات سكاك يونس، متواجدة برواق تونسي، الرقم 29 مدينة الجديدة. المحل ديالنا كيتميز ب la qualité، كيتميز ب la haute joaillerie. المحل ديالنا كيتميز بالاثمنه مكتوبة قبل ما تجي، كتعبير على الشفافية والوضوح في المعاملة ديالنا معكم. اللي بغيت نوصيكم عليه ملي تجيو عندنا الفيترينا، راه عندنا سلعه لداخل ما حاطيناش برا، دخلوا شوفوها لداخل. ومرحبا والف مرحبا. والاظهار ديال الاثمنه دليل على الامان والضمان، والامان والضمان مالي تمام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.